بالك باللي جاب ربي عندنا هاد البنادم هادي ولا البنادم هذا en commun، parce que والله العظيم sérieusement صارت لي انا في une partie في حياتي هكذايا، كي بديت في المواقع بديت نبانو مع الاذاعه، بدينا نتعرفوا، eh ben des commentaires اللي تحس بلي الانسان هذا لو يتبع فيك يعرفك ça fait longtemps. Exactement. و de deux يعرفك مليح، تسمى ماشي انسان بعيد عليك. اباك مازال عندي des captures d'écran مخبيين واحد les messages، اباك يوجعوا القلب، parce que c'est des trucs كاين منهم réels، كاين منهم c'est réalité، كاين منهم ما كاش منها، mais كي تقرا ال texte complet تحس باللي عندها علاقه. et يتبعوني في chaque étape في حياتي. دوكا الحمد لله ça fait quelques années خطاوني. اختفوا. mais اباك تخاف تولي تمشي تلقى روحك في بلاصة وحدك، mais هادوك الناس على بالهم بلاك تما. اقسم لكم بالله غير صارت لي، ماشي خطره ماشي زوج. ونهار اللي ن avancer ندخل par exemple ندير émission جديدة ولا يبانوا يبعثوا message انت نعرفوك وانت كدا وانت كدا. شري طونوبيل، شري طونوبيل، كيف ماشي même pas جديدة طونوبيل، كيف كيف دوكا طلعت بيك شريت طونوبيل. هاد. شغل تخاف تخاف. يحبوك في الكار يا في الكار. mais وشنو un certain moment. هذا receveur، هذاك شي receveur ولا شغل توحشك. Non، الحاجة اللي تخوف c'est que متبعين حياتك مليح ويعرفوا حياتك مليح، وانتايا الحاجة اللي تخليك تتوسوس ولا تخاف شكون هادو. تبدا تخمم في الناس اللي قراب عليك، تقول بصح ماشي خاطيني ما نهضر لهمش. تبدا تشوف شكون اللي ما تحكي له واش راك دير بالك باش عنده ما كانش. عباك تدخل في واحد الحالة نفسية. Gris gris. Incroyable. كاين.